انت اللي تعنيت. وانت الردتني. وانت الردتني. إيه؟ وك انت اللي تعنيت. إيه؟ وانت الردتني. من دخت كلش بيك رأسا عفتني. تمشي ويا غير شلون؟ ما اقبل بهاي. وكال غار عليك من تمشي وياي. ها ناسي ها مليت، ها لو قرالك. وك ها ناسي ها مليت، ها لو قرالك. لو شفت غيري لوك طوله ويا طولك. ما مرة واحد مشيت من نمشي اثنين. لو انت تمشي وياي لو دمعة العين. شو ماكو؟ شو ما جيت؟ شو ماكو؟ شو ما جيت؟ شو مختلف ليش؟ ما تدري بالحسرات هدت علي جيش. من عندي ما ادري ايش طاح من ذكري رايح. من دوره وياي صار انا طايح. الله، ما مرة وحدي مشيت من نمشي اثنين. لو انت تمشي وياي لو دمعة العين. ايش طلعك تقتل هيد رد عمي للبيت. شايف شمر العقال من انت مريت. ها صار لك ما صار، نجدوني كلهم. وك ها صار لك ما صار، نجدوني كلهم. شو تقول؟ اقول يصير لو صار اقلهم. هل قد حلاحط بيك سبحان ربك. زين. خلانا مزدحمين دوم على دربك. يل تسحق على الروح عمر دوصيك. يل تسحق على الروح وك عمر دوصيك. اسحقها بس على الكيف حتى استلذ بيك. يل قلت لي شو مسطور دايخ اش تنطر. تغشم بروحك ليش غير انت تسطر. ودعتك ورديت بس شنو رديت؟ ودعتك ورديت بس شنو رديت؟ بس دمعة تمشي وياي زتتني للبيت. هل قد حلاحط بيك سبحان باريك. دور لك احلى وصاف حطهن شلع بيك. الله. هل قد حلاحط بيك سبحان داراك. يمكن قبل هابيل ربك بدا وياك. الله الله. هل قد حلاحط بيك؟ هل قد حلاحط بيك سبحان داراك. يمكن قبل هابيل ربك بدا وياك. هل قد حلاحط بيك سبحان قادر. أي. بس الحلق موضوعي ترج دفاتر. هل قد حلاحط بيك جلت قدرته. حتى اللي يصلي الليل داخل سطرته. الله. هل قد حلا صح لسانك. هل قد حلاحط بيك جلت قدرته. حتى اللي يصلي الليل داخل سطرته. هل قد حلاحط بيك سبحان قدوس. ليبوسك المفروض يتوضا ويبوس. الله. هل قد حلاحط بيك سبحان قيوم. هل قد حلاحط بيك سبحان قيوم. سبحان قيوم. بس اللي يشوفك فاسخ يعون الهدوم. الله اكبر. تقتل حالات البيك كفينا شرك. أي. خليت الاعمى يشوف من فلك طرك.